السلام عليكم الاخوان. بونجور ا توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده. شوفوا الكينتي نتاع غدا ديمونش لو 16 ماي 2021 اللي غيكون مع الوحده وربع بالتوقيت المغربي. دونك رينيون ان كورس 4 في باري لونشون. دونك قبل ما نبداو الكينتي ديالنا ندويو على تاع اليوم. صراحه الكينتي كان صعيب وواعر وقاصح، دونك داكشي اللي عطا الله. دابا نشوفو كينتي نتاع غدا 2100 متر بالزربه. وعفوا على هاد الزربه اللي كنزرب عليكم هاد الايامات، باسكو راه ما مساليش ايامات العيد، راكم عارفين الدعوه كي دايره. دونك كنديبانيو وصافي، انا ما دوز هاد اليومين ونرجعوا للطريقه ديال الكتابه اللي كتعجبكم. دونك اون كومونس افيك لو نيميرو 1 سي فيلاردو، لونترينور سماغا، لو درايفر كريستيان ديميرو، 8 بروميي 13 من بعد لا رونطري. دونك 5 كيلو ونص نتاع الثقل. بالنسبه ليا الان راه عاود صحيح غناخدو لكم كا اوتسايدر، كتعرفوني في البلا ما كنشوفش هذا ضارب هذا وهذا خاسر مع هذا. دونك كنعزل باغ اونترينور ou سميات et la corde. هذا la corde 9. Et on continue avec le numéro 2, c'est Khoshenko. Donc l'entraîneur Prodom, le driver Hardwin, la corde 15, 5 kg تاع تقل, longueur de 6 ans. 7e premier, 3e premier, 3e في la musique نتاعو. Donc pour moi le numéro 2 c'est un favori. غناخدو لكم ك favori. Et on continue avec le numéro 3, c'est Narcos. عاود صراحة يلاه بان اون فورم، باقي صغير عنده 4 سنين، اول مره غيتلاقى مع هاد الكاتيجوري. دونك لاكورد 3 عنده. لونترينور جون بيير غوفان، لو درايفر ام فورست، بروميي دوزيام 13 6 4 في لا ميزيك نتاعو. دونك بور موا لو نيميرو 3 سي ان توكار، غناخدو لكم ك توكار. Et on continue avec le numéro 4, c'est Savoir Aimer. Donc l'entraîneur c'est Rosé Fred, le driver Gérard Mossé, la corde 15, mal de 5 ans, 57 kg ونص نتاع الثقل. عنده دوزيام بروميي 3 6 في لا ميزيك نتاعو. دونك عاود صراحة كيبقى يتلعب، وغادي ناخدو لكم ك اوتسايدر لو نيميرو 4. Et on continue avec le numéro 5, c'est Comte Rostov, l'entraîneur Grafar, le driver Djorniak, la corde 4, longueur de 4 ans, 57 kg تاع الثقل. عنده 7e premier 6e premier في لا ميزيك نتاعو. دونك خاسر مع مراكش اكسبريس في الصابل فيبري، لايحو 7e. توجور صابل فيبري غدا جاي الغازون. بور موا مالغري غيعطيوه فافوري، لو نيميرو 5 سي مور، غنقتلو ليكم. Et on continue avec le numéro 6, c'est Rock Angel, la corde 11, l'entraîneur Chappé, le driver Stéphane Paski, deuxième, sixième في la musique نتاعو. 57 كيلوغرام تاع الثقل، longueur de 7 ans. دونك كما كنشوفو دي بارطون هنا 16 بارطون، كيبقى خاسر مع مي على حساب لونترينور ديالو. غادي ناخدو لكم ك توكار، لو نيميرو 6 سي ان توكار. Et on continue avec le numéro 7, c'est Goya Senora, l'entraîneur Barbero, le driver Grégory Benoit. دونك عنده لا كورد 5، 57 كيلوغرام تاع الثقل، كيبقى اونغار دو 5 ans. عنده 6e 3e premier 5e في لا ميزيك نتاعو. دونك صراحة مالغري هاد الخسارة مع روك انجل في 2000 متر، بالنسبة ليا غدا غادي ناخدو لكم كفافوري. دونك لو نيميرو 7 سي ان فافوري بور مو. Et on continue avec le numéro 8, mais MR2 pour son Gnac, l'entraîneur Faber, le driver Semno, la corde 7, longueur de 4 ans, 57 كيلوغرام تاع الثقل. دونك كتبقى عنده 3 4 premier 5 في لا ميزيك نتاعو.
هنا كما كنشوفو 8 بارطون 12 بارطون 7 بارطون 13 بارطون. فابر غدا راه غيعطيوه لينا فافوري، مي بور موا لو نيميرو 8 سي مور. انا او كونترير ديال الصحافه غدا غيكون الخلاص في هاد الكينتي تاع غدا. Et on continue avec le numéro 9, c'est Saint-Valentina. L'entraîneur Brasm, le driver Alexei Rossel, Femela de 4 ans, Kaspra, la corde 1, 3e, 9e, 8e, 1er, 6e, 1er, 2e, في la musique نتاعو. دونك هنا 9 بارطون 9 بارطون 11 بارطون. عنده واحد 16 بارطون داير فيها سيزيام في 1600 مترو في اللونشون. كيبقى براني على كاتيجوري نتاع الكينتي نتاع غدا. غنديرو واحد الخانه ديال اتونسيون وغنلوحو فيها لو نيميرو 9. لو نيميرو 9 سي بور اتونسيون. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 10 سي مراكش اكسبريس. هاد العود صراحه كنعرفوه كاملين. لونترينور اندال سيف، لو درايفر مينديزابال مال دو 5 صحيح. عنده برومي ويتيام برومي في لا ميزيك نتاعو. دونك صراحه بالنسبه ليا كيبقى مالغري هاد الخساره مع فيلاردو في 2000 متر في سان كلود كان تيران ثقيل. بور موا مراكش اكسبريس ما تقدرش تجي وتقتلو وتوجور فافوري. راه باقي صغير عنده 5 سنين، دونك سي ان فافوري بور موا. Et on continue avec le numéro 11, Just a formalité. L'entraîneur Escoder, le driver Blondel, la corde 8, mal de 7 ans, 55 kg once نتاع تقل. 3e, 5e, 8e, 2e, 2e, 5e et 2e في la musique نتاعو. Donc بور موا هذا عنده 7 بارطون 7 بارطون. هنا 16 بارطون ما جاش اي 7 بارطون 7 بارطون ما جاش. تقريبا عود لا بأس به. اي بور موا لو نيميرو 11 سي مور. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 12 سكاليتو. دونك لونترينور فيرميلن، لو درايفر تيو باشيلو، لا كورد 2 on garde 7 ans. كتبقى عنده 2e 2e 3e 5e premier في la musique نتاعو. دونك دي بارطون 7 بارطون 8 بارطون 5 بارطون 8 بارطون اي 6 بارطون. مي صراحه هاد سكاليتو كيبقى عاود كنعرفو مزيان، راه مزيان ما تقدرش تجي وتقتلو. غادي ناخدو لكم في اتونسيون. لو نيميرو 12 c'est pour attention. Et on continue avec le numéro 13, c'est Letley Marvel. Donc, la rentrée 9e, 10e et premier, deuxième, la rentrée. L'entraîneur Serlios, le driver de Pormel, en garde de 6 ans, 55 kg نتاع الثقل. كيبقى نو باردون مع ناركوس، خاسر مع مراكش اكسبريس خوشينكو. صراحة بور موا هاد لو نيميرو 13 سي مور. نقدر نقتلو لكم غدا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 14 سي هوبي فيل. دونك لاكور 12 اون غارد دو 4 ans 55 كيلوغرام تاع الثقل. لونترينور لافون باريس، واحد لونترينور صراحة لي مزيان ومعترف به. لو درايفر ماكسيم غيون، 3e 8e premier 10e 3e في لا ميزيك نتاعو. دونك هنا دي بارطون خاسر مع سكاليتو اللي خديناه كا اتونسيون هز عليه 3 كيلو ديال الثقل. دونك 8 بارطون 10 بارطون 10 بارطون 7 بارطون اي 6 بارطون. دونك سي لو بروميي اونديكاب نتاع هاد 14 بور موا سي مور. غدا هاد لي زونطرينور غيعطيوهم فافوري. كنظن بان هادشي كلشي يقدر يموت. انا غنكون مختلف مع الصحافات 100% غدا. اي اون كونتيني افيك لو مي هادشي اللي عندي. جا شي حاجه من هادوك عجباتكم لعبوها نتوما. اون كونتيني افيك لو نيميرو 15 سي جاكسون. لونترينور فيغ، لو درايفر بوشان، لا كورد 16 54 كيلوغرام تاع الثقل. كيبقى اون غارد 7 ans. دونك 4e 5e 15e premier 6e في لا ميزيك نتاعو. عنده لا كورد 16 ليكستيريور. دونك هنا 7 بارطون 16 بارطون راه جا فيها
كان ب30 كطوكار في دوفيل. هنا 16 بارطون 5. هنا مراكش اكسبريس تلاحو 15 وكان معاه طوكار. دونك pour moi Jackson aussi c'est mort, le numéro 15 c'est mort. Et on continue, terminer notre quintet avec le numéro 16, c'est Corking. Donc on garde 4 ans باقي صغير فلاش. La corde 6 عندو. L'entraîneur begin, le driver le maître. Donc خفيف في البوا, عنده premier, deuxième, cinquième, troisième, deuxième, toujours كيشيرشي على لا ريفي نتاعو. دونك 17 بارطون في اللونشون 2400 جا. 17 بارطون توجور مولف لي بارطون بزاف مالغري هاد الخساره نتاعو مع ناركوس راه كان هز عليه البوا, غدا غيمشي خفيف عليه في البوا. دونك بور موا لو نيميرو 16 سي ان اوتسايدر, غناخدو لكم كاوتسايدر. هكا غنكونوا الاخوان ختمنا الكينتي نتاعنا وساليناه ب 8 نوامر كما العاده بين فافوري اوتسايدر طوكار وجوج نوامرات في اتونسيون. وغنقول لكم بون شانس ا توس اي ا توت اي ميرسي. كان معكم جروب اون لي كينتي. ما تنساوش لي لايك الفيديو نتاعنا, بارطاجيو مع صحابكم. اللي باقي ما كليك على لا توش ابوني كليك عليها وفعل الجرس. والله يعاونكم الاخوان.